السلام عليكم. التغريب هو صبغ حياة الأمم بأسلوب الغرب، وذلك لتحقيق هدف التبعية للحضارة الغربية. فإذا تأمل بهذا المفهوم يراودنا السؤال: وما الذي ينقص الحضارة الإسلامية من خير وإحسان حتى نضطر للأخذ من حياة الغرب ومفاهيمهم وتعاملاتهم وحتى معتقداتهم؟ فالمبرر لمن يتجه غربا هل هو ذاتي أم موضوعي؟ هل هو لأسباب شخصية للمستغربين الذين يتجهون غربا بعيدا عن الثقافة العربية والإسلامية، أم لأسباب عامة تتعلق بضعف ثقافتنا وعدم قدرتها على مواكبة الحداثة مثلا؟ سبب حديثي اليوم عن تغريب المرأة هو مشاهدتنا لتغير بعض النساء حولنا تدريجيا أو كليا من نواحي مختلفة، لكني سأبدأ بالحديث عن واقع المرأة الطبيعي في العالم الإسلامي والعربي قبل تغريبه. عندما جاء الإسلام كانت النساء أكثر المستفيدات على الإطلاق، حيث عاشت الظلم والاضطهاد من أول لحظة لها في الحياة، وإيدت فقط لكونها أنثى ولم يكن لها أي حقوق تذكر. وبعد بعثة النبي صلى الله عليه وسلم تغيرت حياة المرأة رأسا على عقب بحكم الإسلام، فأعطاها حق التعليم والحق في الطلاق، وأعطاها بعض الضمانات الرئيسية والتي تتأسس على منحها حقوق وامتيازات في مجالات الحياة الأسرية، وكذلك حقها في اختيار الزوج وحقوق الملكية وحقها في الميراث. أما في أوروبا في عام 1567 صدر قرار من البرلمان الاسكتلندي بأن المرأة لا يجوز أن تمنح أي سلطة على أي شيء من الأشياء، هذا بحسب ما ذكره كتاب الأستاذ جاسم محمد المطوع زوجات النبي صلى الله عليه وسلم في واقعنا المعاصر. بل ويقول الفيلسوف الألماني شوبنهاور: المرأة حيوان يجب أن يضربه الرجل ويطعمه ويسجنه، وغير ذلك مما أستحي أن أقوله. في حين يقول البريطاني ويليام مونتيغامري أستاذ اللغة العربية بأنه إذا ما نظرنا إلى التاريخ وقت بداية الإسلام فسنجد بأن النبي محمد كان الشخصية التي شهدت لصالح حقوق المرأة وساعدها على تحسين أوضاعها بشكل كبير. فعندما منحت المرأة هذه الميزات في ذلك الزمن كان لها دور كبير في كل الميادين. فأم المؤمنين خديجة بنت خويلد زوجة رسول الله صلى الله عليه وسلم حملت اللواء مع رسول الله منذ اللحظة الأولى، فقادت ثروتها وعادت قومها ووقفت وراء زوجها حتى الرمق الأخير. كذلك أم المؤمنين عائشة بنت أبي بكر زوجة رسول الله صلى الله عليه وسلم كانت أفقه نساء الأمة، وكانت تروي الحديث وتفتي في أمور الدين، وكان الصحابيان عمر ثم عثمان يرسلان إليها فيسألانها. كذلك خولة بنت ثعلبة والتي سمع الله قولها من فوق 7 سماوات وهي تستفتي وتجادل في قضيتها مع زوجها، فأي إكرام بعد هذا؟ كما كان للمرأة دور كبير في التربية، ومما يذكر عن لبابة بنت الحارث أم عبد الله بن العباس أنها كانت تأمن في بداية حياتها أن يصبح ابنها شيئا مذكورا، وقد كانت تلاعب ابنها وهي تقول: ثكلت نفسي وثكلت بكري إن لم يسد فهرا وغير فهري. وقد ساد الجميع بعلمه عندما كبر وأصبح حبر الأمة وعالمها. من لا يعرف حبر الأمة ابن عباس؟ لكن الكثيرين لا يعرفون فضل أمه في تنشئته. وهناك الكثير والكثير من الأمثلة عن النساء المتعلمات والمتفقهات اللواتي تركنا أثرا في حياتنا إلى وقتنا هذا، ولم يلجأن يوما لتقليد الغرب حتى يقال عنهن حداثيات ومتطورات ومنفتحات، بل على العكس تماما. يعني المرأة كانت تعمل وتتعلم وتفتي وتعلم وتربي، وكانت زوجة وأم وأخت، وكل ذلك بضوابط الإسلام الذي أنار لها الطريق لأسلوب حياة يرضي ربها ويليق بها كامرأة ذات خصوصية. وبعد هذا نشهد اليوم تشرذم فئة لا يستهان بها أمام قضايا المرأة، وكأنها قضايا جديدة لم نكن نعرفها من قبل. فمنهم من يطمح ويسعى لأن تصل المرأة وتميل نحو التوجه الغربي المنحل وتغريبها عن أفكارها الأصيلة وعن دينها وعقائدها السليمة. فالتغريب لم تسلم منه لا الصغيرة ولا الكبيرة. فمثلا نجد طفلة عمرها 10 سنوات وحتى 15 من عمرها، وأبويها متسامحين بلباسها من منطلق أنها طفلة ولا تفهم شيء. نحن متفقين أنها طفلة، لكننا لسنا متفقين على أنها لا تفهم شيء. وحتى لو كانت لا تفهم شيء فمن حولها يفهم كل شيء وفيهم الصالح والطالح. ونحن نعيش في مجتمعات منفتحة جدا، والإنترنت لم يترك أحدا غافلا، فلا تغفل وحدك عن قريرة عينك وعن لباسها وتربيتها ومحيطها. فمع الأسف
يوميا تنتشر الأخبار عن منحرفي البصر والبصيرة الذين يصطادون الغافلين. في إحدى المجموعات النسائية على الفيسبوك أجري استطلاع رأي: هل تسمحين لابنتك بلبس القصير والضيق في عمر 15 عاما؟ وكانت الإجابات صادمة، لأن نسبة لا يستهان بها كانت مع أن ترتدي البنت بهذا العمر ما يحلو لها بحجة أنها لاحقة على الهم. المصيبة أن الأمهات يتحدثن أمام بناتهن على أن الحجاب هم والسترة هم، فارتدي ما يحلو لك، فعندما تكبرين لن تستطيعين ارتداء كل هذا. والبعض الآخر يقول: بقي حسرة في قلبي أني لم أرتدي القصير والضيق وأنا في 15 من عمري. بعد كل هذا الكلام، هل بالفعل البنت إذا ارتدت الحجاب فيما بعد سترتديه عن قناعة أم عن عادة؟ مع العلم أن الفتاة منذ صغرها تلبس اللباس المستور في العادات العربية، وبهذا لا ينقص من أنوثتها أي شيء، وكذلك اللباس الفاضح للفتاة لن يزيد من أنوثتها أي شيء. فهذه أول مراحل التغريب للأنثى، تغريبها عن حيائها وحشمتها وعن فطرتها كأنثى تميل إلى إخفاء مفاتنها منذ صغرها، ثم تشتكين عندما تكبر لتفريطها بحشمتها، كيف وقد أسستها على غير ذلك؟ فمن شب على شيء شاب عليه. وصحيح أن التغيير ممكن دائما ولا ننكر ذلك، وقد يهتدي الإنسان وأن عاش طيلة حياته في ضلال، لكن الأصل في القاعدة تلخصه مقولة شهيرة، هي أن ما ندرسه في أحضان أمهاتنا لا يمحى أبدا. طبعا ليس معنى الكلام أن الفتاة يجب أن تتحجب وتلبس طقم الصلاة أو غير ذلك، هذا يقرره الفقهاء، إنما أتحدث من مجمل عن معاني إفقاد الفتاة حياءها وإلباسها كيفما اتفق. لابد من الحشمة عموما في الصغر لنجدها في الكبر، والحشمة كلمة فضفاضة بالمناسبة، لكن اتخاذها كحد أدنى من المعايير، وذلك بالأساليب اللطيفة والمحببة لنا ولبناتنا لتبقى بيوتنا جنة. انتهينا من مرحلة الطفولة، تعالوا نتحدث عن التغريب للشابات. توجد مقولة شهيرة: كل فتاة بأبيها معجبة، لكن ما نراه في وقتنا الحاضر وخاصة في السنوات الأخيرة تغير هذا المفهوم، وصارت الجملة المتداولة هي: كل فتاة لا علاقة لا لأبيها ولا لأخيها بها. فطبيعة الفتاة معجبة بآراء أبيها وبحكمته وبتصرفاته حتى لو لم تتناسب مع أهوائها، فكانت قناعاتها أن أبي أدرى بمصلحتي ولن يقول عن أمر لا إلا لمصلحة يراها ولا أراها. أتحدث عن حالات عامة بغض النظر عن وضع الأب وهل يتحلى فعلا بالحكمة التي تتصورها الفتاة أم لا. أما حال بعض فتيات اليوم، ترى في أبيها الرجل المضطهد لكل تصرفاتها والمقيد لكل حرياتها وحركاتها، فهي تسعى لعدم استشارته بأي شيء، أو حتى تعمل جاهدة لأن لا يعرف عنها أي سلوك أو حركة، فلا علاقة له بهاتفها ولا بالأرقام المتواجدة عليه ولا بصداقاتها. والموضة مؤخرا أن الأب والأخ لا يحق لهم التدخل بلباسها ومكياجها، وكأن في مجتمع منحل لا أمر بالمعروف فيه ولا نهي عن المنكر، فما بالك إن كان هذا الأمر من أهلهم المقربين. قال: لأجل هذا ومثله تؤسس حركات نسوية لمحاربة اضطهاد المرأة في أن تلبس ما تشاء وتتصرف كما تشاء دون أي مرجع. وبالمناسبة العديد من هذه الحركات يقف وراءها رجال، يمكن البحث في جوجل لإدراك هذه النقطة، هؤلاء اسمهم نسويين. طبعا يدعمون تفلت المرأة ليس دعما لحريتها، في الإسلام أعطاها حرية لا يعرفها الغرب إلى يومنا هذا، بل يدعمون حرية الوصول إلى الفتيات وإفسادهم من الداخل لتصبح العائلة بأكملها لقمة سائغة، وهذا كله تغريب لها عن دينها وأخلاقها ومعتقداتها السليمة وتربيتها وتنشئتها على يد أبويها وتوجيهها وتقويمها إذا أخطأت. أيضا من مظاهر تغريب المرأة في زماننا هو تغريبها في أسلوب تعاملها مع زوجها، فالأصل بالمرأة أنها المعينة والسند لزوجها ذو القوامة عليها، فالله تعالى قال: الرجال قوامون على النساء، لكن فئة ليست باليسيرة اليوم لا تعترف بالقوامة، تخيلوا، وسيهاجموني في التعليقات أيضا. وحتى لا تقبل برأي زوجها في حال رفض لها أمر قد يكون فيه مضرة لها أو له أو للعائلة، فتهاجمه وربما تشتمه، وقد تعصي أمره ولا تلقي بالا لما رفض، وتنشب مشاكل كبيرة بين الطرفين نتيجة إعجاب المرأة بالأفكار الغربية من تحرر مصطنع وتفلت من القيود الخاصة بها وتشربها إراديا أو لا إراديا من هذه المفاهيم المغلوطة. في النظر للقيود والضوابط ومن ينادي للتحرر منها، أود أن أسأل أي مخلوق على وجه الأرض لا تضبطه أي قيود. طيب، وما الذي يحصل إن قرر أي واحد منا التفلت من الضوابط الأساسية البيولوجية والفيزيولوجية أو الدينية أو الاجتماعية؟ من قال إن كل ضابط علينا كسره؟ إذن لندع الطعام والشراب أولا
وننهي هذا القيد، ثم لنبدأ بكسر القيود معا. أم أن كسر القيود يبدأ من الدين ونظرته العادلة نحو المرأة وغير ذلك من شؤون العقيدة والإيمان. أما تغريب المرأة عن دينها فصار الاختلاط بالنسبة لها أمر بسيط وعادي، ومن أساسيات الحياة وقوفها أمام المرآة لساعات طويلة كي تخرج من بيتها بأبهى حلة. وبالأصل بالمرأة أنها تتحرى قبل أن تخرج هل لباسها فيه فتنة أو أي مظاهر من الإثارة كي تحذر من ذلك. لا أن تضع آلاف الحجج كي تتخلص من ارتداء الحجاب، أو أن تضع على رأسها قطعة تسمى بالحجاب مثل التوربان الذي انتشر بالآونة الأخيرة، والذي يظهر عنق المرأة وقرطها الذي تضعه وتظن أن هذا حجاب للأسف. ومرة نسمع أنواع عن الحجابات الغربية، فتارة الحجاب الفرنسي، ومرة الإيطالي، والآن التوربان الهندي، والمستوحى من إحدى العقائد الهندية ويطلق عليهم السيخ. مع العلم أنه قديما وإلى الآن الكثير من النساء يستخدمن التوربان بعد خروجهن من الحمام لتجفيف شعرهن، وكانت المرأة تستحي لو رأتها جارتها بقطعة الحمام على رأسها. الآن تحول مفهومها إلى حجاب، فنحن طوعا لما يأتينا من الخارج مع الأسف. كذلك المصافحة بين الرجال والنساء صارت ثقافة منتشرة، والبعض يرد لو قلنا لهم أنه حرام ولا يجوز بأن النية طيبة والقلب نظيف. إن صاحب أطهر قلب وأعف نفس وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يمس امرأة أجنبية قط. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأن يطعن في رأس أحدكم بمخيط من حديد خير له من أن يمس امرأة لا تحل له. قديما كان النساء يجتمعون ليتدارسوا ويتعلموا أمور دينهم ودنياهم. اليوم نجد نسبة من النساء يجتمعوا لشرب الأرجيلة معا، أو للحديث والتآمر على الرجال، أو لتحريض بعضهم على الحجاب وغيره من الأمور الدنيوية والسطحية. كما نجد اليوم تغريب الكثير من النساء من خلال بحثهم عن عمل، فلا ينظرن لتفاصيله. مثلا نجد وظيفة من شروطها أن تكون حسنة المظهر وغير محجبة وذات أسلوب مقنع، وتتحدث ساعات طويلة مع الرجال، ومضطرة أن تكون لطيفة معهم من مبدأ إذا اشتكى الزبون فقدت عملي. وهذا تغريب للمرأة ولخصوصيتها وللحدود التي يمكنها العمل ضمنها. هناك ضعاف نفوس، وهناك شروط عمل لا ينبغي لك أن تقبليها مهما كانت ظروفك، فالغاية لا تبرر الوسيلة في ديننا. فكيف لنا أن نقاوم ونحارب هذا التغريب الذي بات يدخل من كل بوابة من بوابات بيوتنا بقصد أو دون قصد؟ علينا أن نؤهل كل فتاة وكل امرأة منذ الطفولة لتحمل مسؤوليتها تدريجيا باتباع أولوياتها في الحياة كامرأة، فكلنا خلفاء الله في الأرض. فإذا كنت معلمة فأنت مستأمنة فيما استخلفك الله فيه من تعليم الجيل الذي بين يديك بإتقان وإحسان، وأن تكوني ملاذا آمنا في انتقاء المعلومات الدقيقة لا الممسوخة وتقديمها بشكل سليم وصحيح. أما إذا كنت طبيبة فتحري عن كل مريض كي تصفي الدواء المناسب، فقد تكوني المنقذ له بعد الله من ألم أو إعاقة قد تصيبه، وكوني كما وصاك رسول الله صلى الله عليه وسلم في أداء الأمانة في عملك. وإذا كنت محامية أو صحفية أو ما شابه فلا تتركي سبيلا لإنقاذ الأبرياء، فقد تكوني بصيص الأمل الوحيد لهم بعد الله، ولا تقبلي الرشوة ولا غض النظر عن المذنبين. أما إذا كنت مربية فاحملي لواء تأهيل الجيل لأجل أمة متمسكة بدينها وخصوصيتها، لا أمة منحلة مستغربة ضائعة في اتباع سنن مخالفيها. فلا تقولي لأبنائك أو طلابك ما زلتم صغارا، بل نقول أنت طفلة اليوم وستكوني أما بالغد ومربية وإنسانة منتجة. أنت الأمل الذي نعول عليه في إصلاح جيل المستقبل وإنقاذه من ترهات الحياة وسخافاتها وفوضويتها. ختاما أقول: معركتنا كنساء هي معركة الأمة، فقد قيل أن المرأة التي تهز المهد بيمينها تهز العالم بيسارها، ولأن وجود المرأة على جادة الصواب هو من أخطر الأمور لتحسين أوضاع أمتنا على الإطلاق. أردت تخصيص هذه الحلقة عن رياح التغريب التي تهب علينا يمنة ويسرة ومن فوقنا ومن تحتنا. فإذا وجدتم الحلقة مفيدة فأذكركم بمشاركتها والمبادرة بإعجاب والتعليق برأيكم بالموافقة أو التصويب، فهذا يدفعني وكل من يساهم في هذه الحلقة لتقديم المزيد والأفضل. دمتم في رعاية الله.